أعزائي عزيزاتي، أقدم لكم تصحيح تمارين النص القرائي التقويمي البحر الحزين. أولا، أضع علامة أمام الشرح المناسب لكل كلمة. برفقتي بصحبتي. يشيد بمعنى يبني. استلقت بمعنى تمددت، يعنيه يقصده. ثانيا، ألون خانة الكلمة التي ليست من عائلة ظلة. ظل، ظلال، ظلام، مستظل، يستظل. إذن الكلمة الدخيلة هي ظلام. ثالثا، أملأ خريطة كلمة مسرور. مسرور بمعنى فرح. إذن نوع الكلمة هي اسم، مرادفها فرح، ضدها حزين. تركيبها في جملة، نقول مثلا: دخل أبي مسرورا. ثانيا، الفهم القرائي. أجيب عن أسئلة متعلقة بفهمنا للنص. مع من توجهت هدى إلى الشاطئ؟ توجهت هدى إلى الشاطئ مع أخيها مجيد برفقة جدهما. لماذا كان البحر حزينا؟ الجواب: كان البحر حزينا وغاضبا من سلوك الناس، لأنهم كانوا يرمون النفايات وزجاجات العصائر الفارغة على الشاطئ. ثالثا، أين استلقت هدى؟ استلقت هدى تحت الظلة. لماذا نادت هدى على الأطفال؟ إذا نادت هدى على الأطفال لمساعدتها في تنظيف الشاطئ. رابعا، ألون قرص التكملة المناسبة. البحر غاضب من الناس بسبب ماذا؟ إذن بسبب تلويث مياهه. البحر غاضب من الناس بسبب تلويث مياهه. نادت هدى أخاها من أجل ماذا؟ إذن من أجل تنظيف الشاطئ. خامسا، أرتب الأحداث الآتية بالأرقام من 1 إلى 4 حسب تسلسلها في النص. أولا، توجه الجد وحفيداه إلى البحر. ثانيا، شعرت هدى بالمياه تبلل قدميها. ثالثا، أخبر البحر هدى أنه حزين. رابعا، بدأت هدى بجمع ما يلوث الشاطئ. ثالثا، الظواهر اللغوية. أولا، أحول الفعل سقى، يكتب، قرأ حسب الضمائر. الماضي: أنا سقيت، أنت سقيت، هو سقى، هي سقت. المضارع: نحن نكتب، أنتم تكتبون، أنتن تكتبن، هن يكتبن. الأمر: أنت اقرأ، أنت اقرأي، أنتم اقرأوا، أنتن اقرأن. ثانيا، أصوغ كما في المثال: ماض، مضارع، أمر. استمتع، يستمتع، استمتع. بنى، يبني، ابني. أغمض، يغمض، أغمض. ثالثا، أكتب جملة فعلية. مثلا: بنى البناء البيت. إذن الجملة الفعلية كما رأينا هي كل جملة تبتدئ بفعل. وأخيرا، الإملاء. أكمل الفقرة بما يناسب من علامات الترقيم: فصلا، نقطة، علامة استفهام، وعلامات التعجب. بعد أن نظف الأطفال الشاطئ. فصلة: قال البحر. إذن هنا إما أن نضع علامة تعجب أو نضع نقطة فوق نقطة، وغالبا نقطتان نضعها عندما يكون الفعل قال، يقول. يا أعزائي الصغار. فصلة: ما ألطفكم. إذن هنا علامة التعجب. لقد حولتم حزني فرحا. فصلة: وجعلتم شاطئي نظيفا. نقطة. أين معاماتكم؟ أين علاماتكم، أضع علامة الاستفهام. ارتدوها بسرعة. فصلة: واغطسوا في مائي لأرحب بكم. فصلة: ولتلعب أمواجي الخفيفة معكم. نقطة. وإلى درس مقبل إن شاء الله. ولا تنسوا أن تضعوا الكلام بين مزدوجتين. والسلام عليكم.